السلام عليكم. بونجور تو الموند. أزول إذا فيديو جديد. تعذير ما قدرتش ندير دي فيديو من قبل لظروف خاصة. إذا فغادي نحاول اليوم باش نديرو فيديو بالنسبة لقضية الصحراء الغربية والتوتر في القرقارات وإنهاء يعني وقف إطلاق النار بين البوليزاريو والمغرب. إذا نقدروا نقولوا بلي هذه فرصة حميدة بالنسبة للصحراويين، يعني المغرب يعني عطاهم الفرصة باش ينقذوا الارتباط تاع إطلاق النار اللي كان يربط الصحراويين، وهذه أكثر من تقريبا من 30 سنة. إذا في هذا الفيديو غادي نشوفوا ولا نذكروا ولا إلى آخره. سازير اون فا با انفونتي لا رو ولا لو فيل ا كوبي البار. غادي نذكروا نديروا لا سوليسيون باش الصحراويين يوصلوا باش يتحروا ويركعوا المغرب. داكور اون فا دوني لا سوليسيون. اون فا رابلي سيتو لا سوليسيون كيما قلت لكم. اون فا با انفونتي ريانفونتي لا رو. اون فا رابلي لا سوليسيون كي بيرميت la solution qui permet aux Sahraouis d'avoir l'indépendance d'Ahom et de faire infléchir le Maroc, d'accord. Donc je fais la vidéo jusqu'à la fin. Je vous demande, on va parler de l'unique solution. Ou l'unique solution qui m'a dit comme c'est l'histoire, ça vient de l'histoire. Donc tout ça simplement on va s'inspirer de l'histoire, d'accord. Donc pour c'est-à-dire je vais rappeler que la colonisation, quelle que soit sa durée, ça se termine par donc la colonisation, quelle que soit sa durée, ça se termine toujours par l'indépendance de le peuple. وكما يقول المثل الشعبي الجزائري يقول لك اللي ماشي ليك غير يعييك، داكوغ. هذه يحفظها المغرب والمغاربه، لان نعطي امثله. انغولا ك 11 قرن، tu sais 11 siècles de colonisation portugaise، يعني 11 قرن من استعمار البرتغالي، وفي الاخير نالت استقلال تاعها. كذلك الاندلس اسبانيا، يعني لا بينيسول ايبيريك او نسميها الاندلس الاندلسي. العرب قعدوا 7 قرون وشي حاجه، 7 قرون تقريبا ونص، وفي الاخير وراها اسبانيا الاندلس رجعت الى اهلها، لانها كلهم هادو اخذوا يعني طريق المقاومه. جاء الوقت من بعد 7 قرون ونص ناضوا يعني سكان الاهالي من تاع اسبانيا لي اسبانيول واسترجعوا الاندلس، داكور. انغولا كيف الجزائر نفس الشيء، 132 عام، وفي الاخير الجزائريين عاوز استرجعوا الاستقلال نتاعهم، لان الشعب ما ينساش يعني من جا. اذا يعني لافونتاج اللي عند الصحراويين ان الشعب اللي في الصحراء الغربيه كله 90% مع البوليزاريو. تمشي لاي دار اي منزل غادي تجبر الدرابو تاعه وتجبرها، يعني هذه سي تانسكري في لاديان تاع هذاك الصحراوي. il n'est pas marocain, ils se sont pas marocains، داكور. وحتى المغاربه دائما يشوفوا فيهم للصحراويين، يشوفوا فيهم كوم دي زيترونجي، داكور. كما كان هنا في الجزائر لي زالجيريان سيتي دي انديجان. جامي يخلي يعني ان الجيريان va devenir le président de la France malgré عنده la nationalité etc. d'accord. pour lui c'est toujours un étranger malgré que sur les papiers il a la nationalité française. نفس الشيء بالنسبه للصحراويين، رغم ان عنده الجنسيه يعني فوق يعني
الوثائق، ولكن المغربي دائما يشوف فيه بانه اجنبي وما يديرش فيه كونفيونس باش غدوه يعطيه يسير المغرب ولا يعطيه يرده جنرال الى اخره. داكور جاي من الصحراء، دونك دائما يشم فيه ريحه الخيانه. هذه لازم تعرفوها. وكما قال حل الفيديو ما قدرتش نجبرها، كما قال حل الفيديو الصحراوي قال لك المغربي يريد الصحراء بدون صحراويين. Il veut le Sahara sans les Sahraouis. D'accord? هذا هو لي كولونيزاتور. D'accord? نسولك واحد القضيه. دابا انت كانك ريفي ترضى بالصحراوي يحكمك؟ قولوا درنا جمهوريه، ترضى بالصحراوي انت يحكمك؟ نسولك واحد القضيه. دابا انت كانك ريفي ترضى بالصحراوي يحكمك؟ قولوا درنا جمهوريه، ترضى بالصحراوي انت يحكمك؟ نسولك واحد القضيه. دابا انت كانك ريفي ترضى بالصحراوي يحكمك؟ قولوا درنا جمهوريه، ترضى بالصحراوي انت يحكمك؟ Donc la population sahraoui, elles se sont toujours étrangères. Donc هذه كما قلت لكم عند un avantage pour تاع البوليزاريو، c'est que les habitants تاع الصحراء، وهذا خصها يستغلها، غادي نشوفوه في لا سوليسيون، غادي خصها يستغل هذا لا كاركتيرستيك، لازم يستغلها باش يعني يحقق الاستقلال نتاعو. اذا مهما طال الزمن فلا بد يجي نهار يعني وين الصحراويين يستقلوا. كما قلت لكم انغولا 11 قرن وفي الاخر استقلت، الاندلس 7 قرون وشي حاجه واستقلوا، الجزائر قرن و32 عام وفي التالي الشعب يعني الشعب الجزائري استقل الى اخره. اذا يعني الاستعمار ماشي غير يحسب بالايام او السنين، ربما بار دي فوا بالقرون، ولكن حتميا يصل الى الانسحاب. يعني هذاك الشعب يسقل مهما طال الزمن ام قصر. هذه نقولها للمراركه. اذا ما تقول لي لا المغرب في صحراء وصحراء في المغرب، يجي نهار يوم يعني وين الصحراويين يستقلوا ياخذوا هذا طال الزمن ام قصر. يعني كما قلت لكم نقولها 11 قرن 11 سياكل، تقول ساي 11 سياكل ساي سي فيني l'Angola ولات une colonie portugaise. Jamais de la vie. Après 11 siècles, ils ont pris les armes, ils se sont libérés, ils sont devenus indépendants. Donc, donc la colonisation portugaise, après 11 siècles, ils n'ont pas pu assimiler le peuple portugais, plutôt le peuple angolais, un peuple portugais. ما قدرش ينسى أصله. La même chose pour les Arabes في الأندلس. 7 siècles, 700 ans, plus que 700 ans, 700 عام. يعني ما قدروش ياسيميليو لو بوبل اسبانيول يردوا عربي ولا مسلم كومبليتمون. داكور؟ دونك ما نساش اصله من بعد 700 عام 700 سنه ما قدرش ما نساش اصله. فدائما الاصل يرجع. D'accord, même chose pour les Sahraouis. On ne peut pas effacer l'ADN qui sont Sahraouis, ils deviennent du jour au lendemain, ils deviennent marocains. Jamais de la vie. Ils seront toujours des Sahraouis. والمغاربة يشوفوا فيهم صحراويين، والصحراويين يشوفوا بالرحم ماشي مغاربة، بغيت ولا كرهت، واللي ماشي ليك غير يعييك. إذا هاد إطلاق النار يعني لو سيسي الفو كان في صالح المغرب. في كل النزاعات المسلحة دائما يعني إطلاق النار لو سيسي الفو يعني هذا يكون في صالح يعني المستعمر. بالنسبة كانت نقدروا يعني بين قوسين نعتبرها هي غلطة بالنسبة لمثل الفلسطينيين والصحراويين، نفس الشيء بالنسبة للفلسطينيين لما قبلوا هذا يعني السيسي الفو إطلاق النار. فهذا كان غلطة كبيرة. بالنسبة للفلسطينيين نقدر نتفهموا القضية نتاعهم. on peut les comprendre، لأن خاطر الدول العربية المحيطة بفلسطين منعوهم باش يحاربوا
من أراضيهم مثل الأردن، سوريا، لبنان، مصر إلى آخره. إذن فنقولوا تقريبا كانوا مضطرين باش يقبلوا هذا يعني إطلاق يعني يقبلوا بسيس الفو وإطلاق النار. إذن كما قلت لكم يعني في الفلسطينيين تقريبا كانوا مضطرين باش يقبلوا هذا وقف إطلاق النار، لو سيس الفو. وحتى بالنسبة للبوليزاريو لأن كان ضغوط عليهم من الخارج. هاد المنظمات مثل البوليزاريو والمنظمة الفلسطينية تقريبا كما نقولوا انهم ما استفدوش من التجربة الجزائرية، لان ما نفس الشيء طرح بالنسبة للقضية الجزائرية وقت الحرب مع فرنسا. ففرنسا اشترطت باش تدخل يعني في مفاوضات مع يعني مع الجزائر او مع الجبهة لفلان، هو وقف اطلاق النار اللي يعني الجزائريين كانوا يذكيا، فردوا على فرنسا هذا الشيء غير ممكن. فاشترطت يعني الجبهة بأن المفاوضات تستمر، تكون المفاوضات مع استمرار الحرب. يعني الجزائريين ما يقبلوش بيوقف اطلاق النار، سيتادير ما يحطوش السلاح. في اخيرا يعني فرنسا رضخت الى الشرط الجزائري، ف صارت المفاوضات والحرب مستمرة، لأن فرنسا كانت تحوس، هذا هو الهدف تاعها، كما إسرائيل كما المغرب يحوسوا يعني وقف إطلاق النار، ومن بعد يطولوا بك الحبل كما يقولوا احنا بالعامية، c'est-à-dire ils te font balader, d'accord, avec le temps. Ça fait que les Palestiniens la même chose, il y a plus de 20 ans, les Sahraouis plus de 30 ans, etc., etc. D'accord. Donc ce qu'on appelle le statu quo, il profite aux colonisateurs. يعني هذه الحالة عدم لا حرب ولا سلم، فدائما لصالح المستعمر. داكور. إذا نقدروا نقولوا اليوم بلي ان المغرب اعطى للبوليزاريو والصحراويين اعطاهم فرصة ثمينة باش يعيد يعني المقاومة المسلحة. داكور. il reprend le combat, d'accord, ou la lutte armée. D'accord. Donc c'est une occasion en or, parce que avec cette occasion يعني بهذه الفرصة البوليزاريو يقدر يركع المغرب في سنة أو في سنتين. غادي نشرح كيفاش يقدر يركع المغرب كما احنا ركعنا فرنسا. إذا العمل المسلح هو الوسيلة الوحيدة لكي تنتزع الحقوق تاعك. ما كانش وسيله واحده اخرى الا يعني باش تسنى يعني باش يهديو لك الاستقلال تاعك او الحقوق تاعك، هذه ما كايناش. داكور. يعني هذو الحقوق دائما ينتزع بالعمل المسلح. داكور. avec la lutte armée. Donc on arrache ses droits ou son indépendance uniquement avec la lutte armée. Sans la lutte armée, c'est pas possible. D'accord. إذا الشرط المهم والأساسي هو الكفاح المسلح لكي تصل إلى المبتغى، لكي يعني البوليزاريو الصحراويين يصلون إلى المبتغى أو الهدف المنتظر. إذا كيفاش يعني البوليزاريو يقدر يربح الحرب مع المغرب؟ بون نتكلموا ماشي حرب ميليتيرمون، سي غادي نذكروا كيما l'Algérie n'a pas gagné la guerre militairement كيما نقولوا كيما الفيتنام ولا la deuxième guerre mondiale. الفيتنام bien fou. L'armée française a été défaite militairement. يعني الجيش الفرنسي او فرنسا خسرت الحرب عسكريين في الفيتنام.
كما يعني كما ألمانيا خسرت الحرب يعني الحرب عسكريا في يعني في الحرب العالمية الثانية. داكور l'Allemagne a perdu la guerre militairement. D'accord, donc كما l'Algérie ou dans d'autres pays, c'est pas, mais on n'a pas gagné la guerre militairement. D'accord, mais on a gagné la guerre d'une autre manière, pas sur le terrain, mais par exemple financièrement, économiquement, etc. D'accord, c'est la même chose pour le Polisario avec le Maroc. Donc il va pas gagner sur le terrain militairement, c'est sur une bataille, etc. où le Maroc va signer la reddition et la khir. Là, il n'y a pas de. Moi je vais نعطيكم une recette miracle ولا حاجة جديدة، وإنما هذا التاريخ. مثلا إذا أخذنا المثال تاع الحرب الجزائر، le coup de la guerre d'Algérie، لأن حرب اي حرب لها ثمن باهظ. داكور، دونك غادي نقرا لكم باغ اكزومبل هنا هذا الارتيكل. دونك انفوالير في هذا الارتيكل نقرا لكم في هذا المقال تاع جريدة لو موند كما تشاهدوا. بون هنا غادي يتكلم على لو كو توتال دو لا غير ديباس سيت اني دو كالكو 50 à 100 milliards de francs celui de 1958. c'est-à-dire احنا في سنة 1900. يعني هذا المقال هذا الارتيكل سي on est en 1959. donc il parle que يعني يتكلم على ان يعني الثمن تاع الحرب في سنة 1950 كان ما بين 50 و 100 مليار من الفرنك فرنسي. يعني une somme énorme dans les années 50 c'est-à-dire qui se situe entre 800 et 950 milliards. donc في سنة 1959 donc dans l'année 1959 ça va coûter entre 800 et 950 milliards. D'accord, donc هذه en une année حسب لها انت par jour. d'accord, c'est une somme énorme. c'est pour ça que la France ما قدرتش تواصل الحرب، لان لو كان واصلت الحرب ما الحرب غادي تطول مع 20 عام 30 عام. دونك لا فرنسا غادي يولي ان بيي دو تيير موند. سي بور سا دو غول الى في يعني دو غول دار حسابه ان كون فرنسا تواصل الحرب غادي تولي دولة يعني فقيرة. غادي يعني امريكا، انجلترا، روسيا والمانيا واليابان غادي يهربوا عليها. d'accord, donc هادو لي بيي vont s'éloigner de la France parce que la France sera empêtrée dans une guerre sans fin avec des dépenses énormes. d'accord, donc au lieu de s'occuper de développement une puissance mondiale avec les États-Unis, l'Angleterre, l'Allemagne, le Japon, etc., elle va être empêtrée dans une guerre du matin jusqu'au soir qui note de Gaulle. c'est toujours la guerre d'Algérie avec يعني المشاكل تاعها وصلوا حتى la guerre civile, etc. donc c'est pour ça que De Gaulle en plus كان خايف يعني ils ont à cause de l'Algérie De Gaulle سمح في l'empire français, c'est-à-dire gagner les pays, le Sénégal, le Maroc, la Tunisie, la Côte d'Ivoire, le Tchad, le Mali, le Niger, la Guinée, etc. يعني فرنسا خافوا ان تنوض فيها كذلك حروب ومن بعد فرنسا ما تقدرش تواجه كل هذه الدول. فلهذا اعطى الاستقلال لهذه الدول باش يفو غاردي l'Algérie. علاش l'Algérie؟ باسكو l'Algérie كان ان ديبارتمون فرنسي وفيه 2 ملايين تاع الفرنسيين لي كولون وان بليس فيه لي ريشاس لو بترول ايتترا. دونك il a préféré باش يتخلى عن امبراطورية فرنسا يديليسي لومبير فرونسي، لومبير كولونيال بيان سور، الامبراطورية يعني الاستعمارية لفرنسا، ويهتموا الا بالجزائر pour sauver l'Algérie. d'accord, tout ça هاد لي كالكول uniquement pour sauver l'Algérie parce que فيها لي ريشاس ايتترا qui permettent le développement تاع لا فرنسا. ولكن الحالة طالت، كانوا يظنوا ان يقدروا يقضوا على الفلان ولا الهلان في هذا في الساحه sur le terrain، mais عرفوا بلي سي با بوسيبل، il peut pas
il peut pas défaire le FLN militairement, d'accord? Ou les Algériens la même chose, ils ont compris qu'on peut pas défaire, on peut pas gagner la guerre militairement sur le terrain, mais on va la gagner à l'usure, d'accord? donc هذه هي الهدف من البوليزاريو يقدر يربح الحرب وهي à l'usure, c'est-à-dire غادي يدير مشاكل للدولة المغربية المخزنية ما يقدروش على لي ديبونس باسكو يفو دي ديبونس كما راكم تشوفوا هنا في لاني 1959 لي ديبونس نتاع سنة تاع حرب entre 800 et 950 مليار de هذاك ومن بعد غادي تزيد مع كل سنة تزيد دونك يقول لك ces dépenses portent environ à 3100 milliards de coût total des opérations militaires depuis 1954 c'est-à-dire 1954-1959 c'est-à-dire قريب يعني 5 سنين هي ماشي 5 سنين 4 سنين خاطر باسكو 54 الحرب بدات فيها في نوفمبر يعني شهرين فقط اذا نقولوا 4 سنين او يعني 5 سنين وصل c'est-à-dire هي حقيقيات 4 سنين و2 mois par exemple donc les dépenses c'était de 3100 milliards 3100 مليار تاع هذاك القيس عندنا وصلنا 62 حنا في 59 داكور ايماجيني كومبيان سا كوتي لا غير دالجيري دونك هادو دي ديبونس انورم فرنسا ما تقدرش تواجه هاد لي ديبونس داكور فلهذا ان كل ما طالت الحرب كلما صعبت على الدول باش يواجهوا هذيك الحرب فلهذا يحوسوا على لو سيسيلفو هذا هو الهدف منهم هما لو سيسيلفو ايقاف يعني الحرب هذا هو ومن بعد يتماطاو في هذا دونك كي يا با دو سكري سي هي ليكسبيريونس تاع لا غير دالجيري حنا ركعنا فرنسا علاش ركعناها ما ركعناهاش ميليتيرمون مي اقتصاديا وفينانسيرمون يعني ماليا ما تقدرش تواجه الحرب دائما غادي تطول ما راش عارفين شحال غادي يطول دروك 10 سنين تاعني عاود الى 10 سنين 20 عام 20 ans 30 ans 40 ans 50 ans personne ne sait combien ça va durer هاد لا غير داكور سي بور سا دو غول شاب بلي ان لو كان فرنسا تزيد من هادي تصبح دوله فقيره ويهربوا عليها هذوك الدول لي بيسونس وهو كان باغي يولي يرد فرنسا اون بيسونس اندستريال ميليتير ايتترا كان الهدف منه اذا سي بور سا اضطر باش يمد الاستقلال يعني يتخلى عن الجزائر سينو لو باتو يعني فرنسا غادي تكولي كما ان باتو داكور سا فا كولي كما ان باتو سي بور سا هذه هي كيفاش ربحنا الحرب نتاعنا اذا الان غادي نشوفوا الشرط الثاني واللي هو اكثر اهميه من الشرط الاول داكور اي دونك اون فا فوار لا دوزيام كونديسيون بور غاني لا غير باش يربح الحرب وهو خاصه يعني يبورتي لا غير على الانتيريور دو سهرا اي او ماروك d'accord هذا c'est la deuxième condition essentielle et fondamentale et capitale c'est de porter la guerre à l'intérieur du Sahara occidental et au Maroc à l'intérieur du Maroc يعني هذا الشرط الأساسي وهو نقل الحرب إلى داخل الصحراء الغربية والمغرب وباش نفهم أهمية نقل الحرب إلى داخل يعني الصحراء الغربية والمغرب غادي ناخذ مثالين وفي الاول مثلا بالنسبه لحرب الكوريتين يعني في لي زاني 50 في الخمسينات اذا فوقع وقف اطلاق النار سيسي الفو وبقى لو ستاتيكو لحد الان يعني كوريا مقسمه الى اثنين كوريا الشماليه وكوريا الجنوبيه وما قدرش يعني ما قدرش يتوحدوا لان كوريا الشماليه ما قدرش تنقل الحرب داخل الكوريا الجنوبيه فبقى دائما على هذا يعني هذا الشكل يعني دوله واحده ولكن متفرقه الى دولتين عكس الفيتنام لما يعني كذلك قسموا الفيتنام إلى قسمين الفيتنام الشمالية والفيتنام الجنوبية لو نور دو فيتنام هذا الفيتنام الشمالية نقلت الحرب إلى يعني كانوا الجنود
تاع الفيتناميين يدخلوا من فيتنام الشماليه ويديروا الحرب في يعني في فيتنام الجنوبيه. اذا فلما نقلوا الحرب يعني داخل الفيتنام الجنوبية، رغم أن أمريكا كانت أقوى بلد، استعملت كل الإمكانيات للبيسيكوندو للنابالم لديفلو هذوك يعني لي زربيسيد ايتترا، استعملت كل ما هذاك، وكانت أغنى دولة وما قدرتش تواجه تكاليف الحرب، ففينالمون انسحبت من الفيتنام، وانتصر الفيتنام الشمالي على الفيتنام الجنوبي. يعني رغم ان الفيتنام الجنوبي كان يساندو يعني كانت امريكا هي اللي تدير الحرب في داخل هذاك. فعلاش؟ لانهم كانوا يديروا العمليات، كانوا يديروا العمليات في الفيتنام الجنوبيه، ما كانوش يضربوا غير خلف يعني الحدود اللي تفصل ما بين الفيتنام الشمالي والفيتنام الجنوبي. لا، كانوا يدخلوا عمليات مشهوره هذيك لا بيست دو هوشيمين، كانت رغم ان لي بومباردومون اللي صرا فيها بسيكوندو ايتترا امريكان، ولكن ما قدرش يعني يمنع باش الفيتناميين لي نور فيتناميين يدخلوا للفيتنام دي سود ويديروا يزدموا يعني يهاجموا تكانات يعني لي زايروبور الى اخره، لي سابوتاج الى اخره. اذا فما قدروش يواصلوا. هذا بالنسبه هذا نفس الشيء. اذا بالنسبة للصحراويين خصهم ما يقعدوش وراء الجدار، يديروا الحرب وراء الجدار، هذاك ما تؤديش إلى نتيجة. فخاص العمليات تنقل إلى داخل الصحراء هذا. وهنا عندهم يعني البوليزاريو عندهم يعني ان افونتاج، يعني لأن معظم 90% من الصحراويين يساندوا البوليزاريو. في كل دار في الصحراء الغربية تجد علم صحراوي. وشتو يعني غير هذا المشكلة تاع قرقارات خرجوا في يعني شباب في العيون يتظاهروا باش يساندوا البوليزاريو. يعني هذه ما يقدرش يقلع حالهم المغرب، ما يقدرش يقلع حالهم من المخ تاعهم. يعني هذه مرسومه في الجسد نتاعهم انهم ماهوش مغاربه، هم صحراويين. مهما طال الزمن يبقاو توجور هادو لي جون، هادو الشباب كاين اللي زاد في الثمانينات والتسعينات الى اخره. ورغم ان هذا ما حضرش يعني الاستعمار تاع اسبانيا، la colonisation espagnole, il n'a pas vécu la colonisation espagnole, mais malgré ça, c'est-à-dire ils se sont sahraouis, ils ne se sont ni marocains ni mauritaniens, d'accord? Donc ils se sont sahraouis, d'accord? كاع الشعب اللي في هذاك 90% ابار peut-être كان حد 10 ولا 5% toujours كيما نقولوا toujours كاين الحركه، d'accord? mais la majorité ils sont pour l'indépendance. donc هادو مهما طال الزمن. اذا كما قلت لكم هذا هو بيت القصيد، ان البوليزاريو ما يبقاش وراء الجدار باش وانما خاص ينقل الحرب الى داخل المغرب والصحراء الغربيه، ويقدر ينقلها بسهوله فاسيلمون، لان كما قلت لكم الشعب 90% الشعب اللي داخل الصحراء يساند البوليزاريو. اذا غادي ينشئ شبكات نتاع المقاومه كما كانت في الجزائر. كان الداخل يعني الحرب كانت الداخل بالجزائر ونقلتها حتى لفرنسا بإنشاء شبكات. إذا شبكات المقاومة اللي غادي يديروا دي سابوتاج، يديروا دي زاتونتا ايتترا. ولا سيما الاقتصاد تاع المغرب، الاقتصاد تاع المغرب متمركز على الأجانب، سواء كما نقولوا الشركات أو التوريزم أو السياحة. فإذا إذا وقعت يعني عمليات في داخل المغرب إلى آخرها، بريز دوتاج، سابوتاج ايتترا، دي زاتونتا ايتترا، لي توريست ما يجيو حتى لي سوسيتي
حتى لي سوسيتي ماشي غير لي توريست، حتى لي سوسيتي كيما رونو ايتترا ما يخرجوا من هذاك، باسكو يحوسوا دائما هادو لي سوسيتي الملتي ناسيونال يحوسوا على ان بيي ويكون ستابل. يعني الحاجه الاولى لا بريمير كونديسيون باش يجي الى هذيك الدوله وينشا مصانع هي يكون هذاك البلد امن. اذا ما كانش امن ما يجيش. اذا ونعرف بلي ان الاقتصاد نتاع المغرب متمركز على ليترونجي الاجانب، داكور، سواء في الصناعه سواء في السياحه. اذا الى وقعت الحرب فاذا المغرب ما يعني غادي ما يكونش عنده موارد ماليه، وكما شفنا الحرب مكلفه، اذا ما يقدرش يواجه الحرب. واش غادي يستسلم كما صرات في الجزائر، اذا وصرات في فيتنام الى اخره، وفي انغولا الى اخره. يعني هذاك البلد ما يقدرش يواصل لان ما عندوش الموارد الكافيه باش يواجه الحرب. يعني ويقدر يؤدي كما في موريتانيا لما نقلوا البوليزاريو الحرب الى داخل موريتانيا فصرا انقلاب وموريتانيا انسحبت، فما قدرتش تواصل الحرب بهذاك لان البوليزاريو كان انقل، ما كانش كان هذا الجدار. كانوا يديروا العمليات في موريتانيا وحتى في المناجم تاع الحديد سابوتاج، لان موريتانيا كان عندها فقط المورد الاساسي هو يعني سواء السمك والحديد. كانوا يديروا في داروا عمليات في الزويرات الى اخره، فيحبسوا يعني استغلال الحديد. وكذلك في البحر كانوا داروا عمليات ما يوليوش يجيو البواخر الاجانب يصيدوا في المياه، خاطر يخافوا من لي بيرات ايتترا. هذا اذا من العمليات العسكريه. اذا فنفس الشيء بالنسبه للمغرب، اذا كان البوليزاريو قل الحرب الى داخل المغرب يعني في الصحراء الغربيه وداخل التراب المغربي، سي فيني بور لو ماروك. يبي با تونير، ما يقدرش يواصل مدة عام عامين 3 سنين صاي يستسلم، وربما يصرح حتى انقلاب لان لارمي مار كما في العراق الى اخره وفي افغانستان. فالجيش ينسحب، يجي الوقت اللي ما يقدرش يواصل لان اموات ومتعبه ومكلفه الى اخره فما يقدروش يعني الارمي ما يقدرش يواصل الحرب دائما، فيجي نهار اللي يمل كما يقولوا. فلهذا يقدر يصرى انقلاب كما صرا في موريتانيا، يعني الجيش انقلب على ولداده لان الجيش ما يقدرش يواصل الحرب، داكور، لان غادي دائما فيها اموات وفيها هذاك فيها صداعات الى اخره. فيقدر حرب نتاع البوليزاريو يقلب حتى الحكم في المغرب. فلهذا لابد كما قلت لكم شرط اساسي اكثر من يعني حمل السلاح. اذا تحمل السلاح ولكن تبقى وراء الجدار ما غادي دير والو. اذا فلابد نقل الحرب الى داخل التراب المغربي، داكور، الى نقلوا. وكما قلت لكم يعني عندهم سهوله، عندهم امتيازات، عندهم ان افونتاج ان يعني الشعب الصحراء يساند البوليزاريو، فهو يحس روحه صحراوي وما يحس روحه مغربي او موريتاني ولا من جنسيه اخرى. فلهذا يقدر يشكل شبكات تاع يعني الشباب متحمس باش ياخذ يعني زمام المبادرة وينشئ شبكات، يديروا دي سابوتاج، يعني يحرقوا كيما المزارع، يصابوطيو دي زايروبور، يصابوطيو لي تران، يصابوطيو يعني كان عدة العمليات مام دي زاتونطا ولا لا بريز دوتاج. فالمغرب ما يقدرش يواصل، داكور، الا كان يعني تجند الشعب اللي داخل الصحراء الغربية وتجند وانشاء يعني خلايا، فمدة نقول لكم عامين 3 سنين المغرب يستسلم. وكما قلت لكم ربما حتى يكون تغيير في الحكم في داخل المغرب.
إذا خلاصة القول أن بالنسبة للصحراويين عندهم حل، ما كانش جوج ما كانش ثلاثة، هو رفع السلاح، يعني يرفضوا وقف إطلاق النار لو سيسي الفو، ووصلوا للمقاومة، والشرط الشرط الأساسي وهو نقل الحرب إلى داخل الصحراء الغربية والتراب المغربي. فإلى نقلوا الحرب إلى داخل الصحراء الغربية والتراب المغربي، فالمغرب كما قلت لكم مبني الاقتصاد نتاعو الموارد لي روسات ديبون دو ليترونجي، soit les sociétés les multinationales, soit le tourisme. D'accord. Il va priver la guerre هذه va priver le Maroc des recettes. D'accord. موارد المالية les recettes financières. Donc du moment que la guerre ça coûte الحرب مكلفة ما يقدرش يواصل فيستسلم في زمن قصير جدا. داكور. اذا فهذا هو كما قلت لكم عندهم حل واحد، ما عندهمش 12 حل الصحراويين، وهو يوصلوا المقاومه داخل التراب الصحراوي والتراب المغربي.